Mesdames et messieurs, comment allez-vous؟ إن شاء الله يا رب تكونوا بخير في صحة جيدة. نشرة أخبار الراب للأسبوع الأول من شهر 5، شهر مايو، وعارفين يعني عصبانة مايو 2026. في الأسبوع اللي فات bon أكيد ثم برشا تراكات نزلوا. الحقيقة أسبوع كامل ال respecté كان track Serpent، نزل track رعدة يعمل 66 كيف. Bon اللي صار في الأسبوع الماضي اعتباره يعني فيلم نتفهم، وانا bon عشت يعني حلقات من حلقاته وتفاعلت يعني مع بعض تفاصيله. اول الاسبوع ليل سموك ينزل ما diss track نسيت اسمه، تطيش كلام وكالعادة. وفخر الموضوع تو نحكو يعني كلمتين في ليل سموك، لكن الامر الجلل هو السنفرة يعود من جديد. السنفرة يعود من جديد يعني بودكاست عند الهادي زعيم. حبيت نحكي عليه برشا لكن c'est bon عبرت عليه ب story وتعديت، لكن قعد كي عندي حاجة في دماغي تاكل فيا احكي، لكن سبحان الله تربصي نفهم احيانا تتربص بالاحداث، الانسان يتربص بالاحداث، خلى يعني الامور تجري فيخرج دي جي كوستا ويهبط فيديو في يمشي في الصنفرة ماشية تخليك يعني توقف في صف الصنفرة، عرفتها. لكن انا راو ما نوقف في صف حد، راو العبد لله كاتب يعني الشعار هذا: nous sommes les misérables on vivra sans cartel vafakolo le papa vafakolo cardinal. نفهم misérable mais وحدي تشوفني كارتيل، الحمد لله العزة من ربنا. واستنوني نعمل feat مع نفسي بس، هذا في الراب. بيه دي جي كوستا نزل فيديو ومشى مش في الصنفرة، مشى في منهج كامل متاع راب. حتى لما ترجع يعني الأحداث وكأنه تقول est-ce que يخدموا مع بعضهم، واحد يتحي والآخر يزكي ولا شنية الموضوع. وبعدين عمك كوستا ينزل clash في الصنفرة، clash يعني مبتذل، إسفاف، نكبة، يعني مازالت ناس يعني تكلاشي في الخلق والأخلاق متاع السيد. يعني مش بيك تحكي مرخوف وش بيك مش عارف شنو، ما نحن تبارك الله يعني رجالة ياسر، فحتى اللي يحكي مرخوف نقولوا عليه انه مأبون، انت فاهم. ف يلا يلا لفق لفق دز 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 النح وامشي. يسكت امين؟ طبعا لا، امين يعني ينزل فيديو بعنوان دي جي كوستا كعبة يغورت فاسدة، وهذا المنطق او باش نقول لك ليش. اليوم الاحد، هو نزلوا البارح فصدق ال clash، اليوم الاحد ما راعني الا بليل سموك يستعين يعني باحد اصدقائه ويريبوندي على clash يعني كوستا ب clash ما اتعس، انت فاهم، اشرب وكذا ونعمل لك ونبزق لك فستة وكل تحت اللوز، نعمل لك زوز تحت المشماشة، في وذنك وشواشة، نتشتش في وجهك بومبا غاز فشفاشة، ونعمل لك في جبينك كريم يلا يلا برلم برلم يا برلمان، انت فاهم. هذا هو. والله وردت لي بعض تساؤلات أنا في دماغي. ما هذا يا هذا؟ فرحانين يعني بالتراكات، خاصة ال génération الصغيرة اللي تتسفه بالتراكات. يا كي تمشوا يعني في الحومة يقولكم واو تعرفوا تكتبوا، تحسوا بالعرق في الشقة. كي واحد يعمل لك يعني like ويقول لك انت يعني ماشي في دي يغر فيك، دي دماثة الخلق، فمش ما اوحش منها، انت فاهم؟ ويا rappeur انت في علية القوم، يعني normalement تكون في علية القوم، ما تكونش يعني انسان مبتذل يعفسك الصباط وتتعدى، لانه حق يعني فرحانين باخلاقكم كي تسجلوا. انا عارف كي تسجلوا في الموسيقى تعملوا اخطاء وتعاودوا وما جات شكاكة، واللي سجلك يصبر عليك، فقاعدين تعاودوا فيها مرة ورا مرة يعني التراكات، وفرحانين بال niveau اللي وصلتوا له. الكلام هذايا اللي السموك وصاحبه صغار تصلحوا، معلش انتم خير مني، قدركم اعلى مني، ماشي؟ انتم باش ما تتوسوس ليش يا اخينا، انا محقور في حومتي، مريقل، ما يكلمني حد، منبوذ، انت خير مني، انت يعني خرا عليا. انت معلم واحنا منك نتعلم، ماشي؟ كيفاش قالها سعد المجرد هذيك، ما نرضى نتكلم، نشري لك طيارة، طيارة شوية عليك تبارك الله. ما يا ودي عندك punchline وات تقعر، تعرف شنو؟ بوب مارلي ما قدرش، no woman no cry، ما يقدرش للشيء اللي تكتب فيه، لكن انت كلسانك عربي وتعرف الصالح من الطالح ومسؤول يعني على أجيال تربي فيهم، فرحان بكتيبتك يعني دراهم معدودات، تاخذ في دراهم معدودات تمشي تسلك شراب ولا تسلك برشام ولا الله أعلم فيش قاعدين تسقطوا، وشياطينكم توز فيكم أنكم الربوبة، انت فاهم؟ ما في بالكش باش تجيب وليد غدوة يعني ولا تجيب بنية وتبارك الله بو سعدية بنتك تكبر على غناك، أكيد باش تأم المصلين في الجامع، انت فاهم؟ تبارك الله. والله ونعمة يعني، ونعمة التربية والله، تربين في مواخير يعني، تبارك الله تبارك الله. وكانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. بقيت قوم لوط انتم ولا شنو؟ في ناديكم يعني تفعلوا المنكر ولا شنو؟ فسر لي بالضبط. نظف روحك، نظف عارك، عار عليك عليكم هذا يا رابرات يلي مازلتوا تتشدقوا وتتمجلغوا بالقباحة والإسفاف وكذا. فنظف روحك. أني نحكي لك هكا انت فاهم، وعادي نتيح في piège comme exemple نحكي واحد، لكن يودي يعملها ستر وبرش. فرضا اذا كان يعني احنا مسخين ياسر، اني ادرجت روحي معاكم، مانيش خير منكم يعني. يلا ما يودي ستر وعدي، شبيك شتوحل شبيك انت يا راجل يلي توقف وتضرب على صدرك وتقول انا راجل، راك تربي في ولاد صغار. على شنو باش تربيهم الولاد صغار؟ شنو؟ ولا انت ما زلت، اذا كان ما زلت اغا، فبما انك تعمل في القوافي وتلصق وتبزق، انت فاهم؟ فنظف روحك، نظف روحك، نظف روحك، نحي صبعك من فمك وربص نفسك وارتقي بنفسك. علاش تخلي انسان كيفي ما يعرف شيء من الدنيا يمشي فيك هكا، يبدا يحكي 9 دقائق ولا قداش وهو فهمتني ولا يذم فيك ويتبرى منك، انت فاهم؟ وبالحق نتبرى منك يا اخي، لا تلاقيني اللي نلاقيك، عرفتها. وما تقوليش مثلا يمين ايش يهمك واش مدخلك في الموضوع هذا وكذا، ذو احكيهم لنفسك. هذا ما يتقالوش الانسان يعني يقول للناس نظفوا عاركم وارجعوا، فهمتني، ولا اكتيفيو في الحياة الاجتماعية، وبرا ترجع الراب لدور الثقافة وترجع الشباب ترابي و les festivals وكذا. قاعدين تعطلوا انتوما وبوكم الهادي زعيم، والهادي زعيم عنده بوه، وسامي الفهري زاد عنده بوه، انت فاهم؟ اللي قاعدين يمولوا فيكم في الفلوس، عندكم ما تصرفوا فتبزقوا للناس. لو كان ما جاش يعني عندكم ما تصرفوا من الحكاية هذه، وما جاش عندكم مدخول وكالفازات هذوك، ما راكم تمسحوا في الصبابة للناس. مع انه سيد القوم، نزلت انا فيديو قلت بيني وبين البرجوازية ثأر لا ينتهي الا بفناء احدنا، انت فاهم؟ وحكيت فيه كيفاش يعني يوم شفت انسان كبير في السن يشتغل يعني ينظف في أحذية الناس، أنظف منكم وأشرف منكم، وما تنجموش ما توصلولوش في القدر هذاك، لأنه قاسم بالله أي إنسان راهو خاصة rappeur ويسجل، تحب freestyle باش تقول القباحة متاع أمك اللي مش متربية، ما ربتكمش إنسان، انتم اللي ربيوكم عهر، أقبل الحقيقة، انت فاهم؟ وين ماشيين؟ ليش القطيعة اللي تعملوا فيها بين الشباب والراب؟ ليش؟ تخيل انت، طفل عمره 12 سنة يجي لبوه يقول له باش الراب، يسمع الحالة اللي عليها الراب، فهمتني، ولاش باش يعمل؟ تو مش هذا بالله سامحوني، الفساد الأخلاقي والدماثة الأخلاقية مش من سمات اليهود يا يهود. لا، وبعدين الفروخ هذوما يكبروا شوية، قصدي على الفروخ هذوما جا في بالي كلاي كي يحضر في برنامج يعني إذاعي يحكي على الدين وش قال الرسول وش قال كنت أنا رسول تحكي عليه. إذا كان أنت خلقك دمث يعني وش من رسالة تحكي عليها، وش من سخت على راسك. أمورك في نهاية الأمر يا أنا بيكم أعرف نفسي بدمثتكم وبوساختكم وبنذلتكم وبسذاجتكم وبحقارتكم، لأنكم أحقر الناس، أنت فاهم؟ واللي جاتو قدو يلبس، أعرف نفسي منكم. وما تقولي ليش، ما تقولولوش تجي عفوية هذه فازت التراكات كلام الزايد وكذا، ما تقولوليش تجي عفوية، ما تجيش، ما فما شيء يجي عفو. انتوما اصلا اخلاقكم اخلاق يهود، انت فاهم؟ والشيطان اللي يوسوس لكم في روسكم، راني خارج من واد الشعراء، وقت التخميره هذيك اللي تتخمروها والحش اللي يحشي فيها عليك في راسك يقولك punchline ما يقدو حد وكذا، هذاك شيطان مريد قاعد يتواصل معاك، فتخلص منها يا غبي قبل ما تنسى نفسك، خاطر ناسين ربكم انتم. ربكم يقول على الحاجات الحسنة، وباش تدافع على قضية اعرف وين تحط، اعرف وين تحط الكلمة القبيحة، اعرف وين تحطها. خرجنا على الموضوع جملة وتفصيل. هذه نشرة الأخبار تاع الراب لهذا الأسبوع، انت فاهم. السلام عليكم.